على الرغم ان الرسوم القديمة على جدران المعابد بتظهر المصريين القدماء بأجسام منحوتة ورشيقة جدا، إلا ان الواقع غير كده تماما. وده لان العلماء بعد ما اجروا الفحوصات الطبية على المومياوات المصرية اكتشفوا ان اغلب المصريين القدماء كانوا بيعانوا من السمنة ومرض السكر، وده لان معظم اكلهم كان بيتكون من الأطعمة الغير صحية واللي بتعتمد بشكل اساسي على النبيذ والعسل والدقيق. ومن اشهر الملكات اللي كانت بتعاني من السمنة هي الملكة كليوباترا، على عكس الشائع عنها انها كانت ايقونة في الجمال والرشاقة. ولكن ده ما يمنعش ان المصريين القدماء كانوا بيحبوا يمارسوا الرياضة زي المصارعة والملاكمة وكرة اليد والسباحة والمبارزة والعاب التجديف والصيد. دول كمان كانوا عباقرة في اختراع الالعاب. على سبيل المثال من الالعاب الغريبة اللي ابتكروها واللي احتمال تحب تجربها مع حد من صحابك بالذات لو بتحبوا بزيادة شويتين، وهي انهم كانوا بيقسموا نفسهم فرقتين، وكل فرقة بتركب مركب في بحيرة متروسة تماسيح ويبدأوا يجدفوا في اتجاه بعض لحد ما المركبتين يخبطوا في بعض، والفرقة اللي تقدر انها تغرق مركب التاني هي اللي تكسب. اما الفرقة اللي تتاكل من التماسيح هي اللي تخسر. الكم معلومة اللي جايين دول هم الدليل والبرهان الأكيد على إننا بكل تأكيد أحفاد وورثة الحضارة المصرية القديمة. من المتعارف عليه في الثقافة المصرية القديمة والفولكلور الشعبي الأصيل منذ قديم الزمن حتى الآن إن أغلب الناس اللي بيخافوا على نفسهم من الحسد بيستخدموا رمز على شكل عين. بس لو جيت تدور على أصل الموضوع هتلاقي المصريين القدماء هم أصل الحكاية والحدوتة. المصريين القدماء يا سيدي كانوا بيحطوا على أبواب بيوتهم عين حورس، وبيلبسوا سلاسل عين حورس علشان تحميهم من الحسد والمرض ومن الأرواح الشريرة والحيوانات الضارة. وكان بيتم وضع قلادات عين حورس على صدر مومياء الفرعون علشان تحميه في القبر، وده لأنهم كانوا بيعتبروا الإله حورس هو رمز الأمن والحماية والخير والسلام. الإله حورس عندهم بالنسبة لهم هم، مش بالنسبة لي أنا موحد بالله، تمام؟ علشان الناس اللي هتخش تكتب الإله وتكفر بالله وأنا مسلم الحمد لله. المصريين القدماء كانوا متميزين في أغلب الفنون بالذات فن الرسم والنحت، وعلشان كانوا بيقدسوا الحيوانات كانوا بينحتوا كل إله عندهم على شكل حيوان أو طائر، وده مش تقليل منهم. كل حيوان أو طائر كان بيرمز لشيء معين على حسب معتقداتهم وقتها، معتقداتهم، واخد بالك؟ زي الإله حورس اللي صوروه بجسم إنسان وراس صقر، وده بيرمز لهم بالقوة الخارقة. كمان الإلهة حتحور عند المصريين القدماء اللي صوروها بهيئة بقر، وده كان بيرمز عندهم للعطاء بسبب استفادتهم من اللحم والجلد واللبن. والإله سوبك عند المصريين القدماء كان بجسم إنسان وراس تمساح، وكان بيدعى إله الخوف، وكانوا بيقدسوه تجنبا لشره. أما الإله أنوبيس كان بجسم إنسان وراس كلب، وده كان بيعتبر إله الموت والتحنيط وحارس المقابر. دي كانت بعض المعلومات الغريبة عن المصريين القدماء. أتمنى الفيديو يعجبكم، اعمل لايك وشير للفيديو، ويا ريت تشجعنا في كومنت، وما تنساش تشترك في القناة وتفعل الجرس علشان يوصلك كل جديد أول بأول. ولو وصلت للجزء ده من الفيديو شكرا جدا. كان معاكم أحمد صابر، سلام.